قبل أن يطلق على منطقتنا منطقة الشرق الأوسط، كان يعتبر المسلمون أنفسهم أو يعتبروا هذه المنطقة من العالم منطقة الأمة الوسط. واعتقد هذا الذي كان في ذهن الإدريسي ومن قبله ابن حوقل ومن قبله الإصطخري وكذلك البلخي. كل أولئك الذين رسموا خرائط العالم رأوا أن هذه المنطقة، هذه منطقة التي يطلق عليها اليوم الشرق الأوسط، هي في الحقيقة الأمة الوسط وليست الشرق الأوسط. طيب ليش إحنا صار اسمنا الشرق الأوسط؟ لأن بروز الغرب كمركز جيوسياسي عالمي أوحد أو أول أدى إلى رؤية العالم باعتبار هذا المركز ثم قياس الاتجاهات والمناطق بناء على هذا المركز. ولذلك أصبحنا نحن الشرق. شرق ماذا؟ شرق المنطقة الأوروبية المركزية وأوسط. فالشرق والغرب مصطلحان استخدما في الحقيقة، هما مصطلحان حداثيان، يعني استخدما في 300 سنة و200 سنة الماضية في وصف الأبعاد والتوجهات السياسية والأوزان كذلك للعالم.